محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. إذاعة الجمهورية اليمنية من إب تقدم أصحابي كالنجوم. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. برنامج يومي يعده ويقدمه لكم خالد ناجي الفقيه. أهلا بكم مستمعينا الكرام إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم اليومي أصحابي كالنجوم. وما زلنا نصول ونجول في سيرة عمار بن ياسر رضي الله عنه. ولقد وصف أصحاب عمار العذاب الذي نزل به في أحاديث كثيرة. فيقول عمرو بن الحكم: كان عمار يعذب حتى لا يدري ما يقول. ويقول عمرو بن ميمون: أحرق المشركون عمار بن ياسر بالنار، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمر به ويمر بيده على رأسه ويقول: يا نار كوني بردا وسلاما على عمار كما كنت بردا وسلاما على إبراهيم. على أن ذلك الهول كله أحبتنا المستمعين الكرام لم يكن ليفدح في روح عمار، وإن فدح ظهره ودغدغ قواه. ولم يشعر عمار بالهلاك حقا إلا في ذلك اليوم الذي استنجد فيه جلادوه بكل عبقريتهم في الجريمة والبغي، فمن الكي بالنار إلى صلبه على الرمضاء المستعرة تحت الحجارة الملتهبة، إلى غطه في الماء حتى تختنق أنفاسه وتتسلخ قروحه وكذا جروحه. في ذلك اليوم فقد عمار وعيه تحت وطأة التعذيب، فقالوا له: اذكر آلهتنا بخير. وأخذوا يقولون له وهو يردد وراءهم القول في غير شعور. في ذلك اليوم وبعد أن أفاق قليلا من غيبوبة تعذيبه تذكر ما قاله فطار صوابه، وتجسمت هذه الهفوة أمام نفسه حتى رآها خطيئة لا مغفرة لها ولا كفارة. وفي لحظات معدودات أوقع به الشعور بالإثم من العذاب ما أضحى عذاب المشركين تجاهه بلسما ونعيما. ولو ترك عمار لمشاعره تلك بضع ساعات لقضت عليه لا محالة. لقد كان يحتمل الهول المنصب على جسده لأن روحه هناك شامخة. أما الآن وهو يظن أن الهزيمة أدركت روحه فقد أشرفت به همومه وجزعه على الموت والهلاك. لكن الله العلي القدير أراد للمشهد المثير أن يبلغ جلال ختامه، وبسط الوحي يمينه المباركة مصافحا بها عمارا هاتفا به: انهض أيها البطل، لا تثريب عليك ولا حرج. ولقي رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحبه فألفاه يبكي، فجعل يمسح دموعه بيده ويقول له:
أخذك الكفار فغطوك في الماء فقلت كذا وكذا. أجاب عمار وهو ينتحب: نعم يا رسول الله. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبتسم: إن عادوا فقل لهم مثل قولك هذا. ثم تلا عليه قوله تعالى: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. صدق الله العظيم. واسترد عمار سكينة نفسه، ولم يعد يجد للعذاب المنقض على جسده ألما، ولم يعد يلقى له وبالا. لقد ربح روحه وربح إيمانه، ولقد ضمن القرآن له هذه الصفقة المباركة، فليكن بعدئذ ما يكون. أحبتنا المستمعين الكرام، استقر المسلمون بالمدينة بعد هجرة رسولهم إليها، وأخذ المجتمع الإسلامي هناك يتشكل سريعا ويستكمل نفسه. ووسط هذه الجماعة المسلمة المؤمنة أخذ عمار مكانا عليا. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه حبا جما، ويباهي أصحابه بإيمانه وهديه. يقول عنه صلى الله عليه وسلم: إن عمارا ملئ إيمانا إلى مشاشه. وحين وقع سوء تفاهم بين عمار وخالد بن الوليد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عادى عمارا عاداه الله، ومن أبغض عمارا أبغضه الله. ولم يكن أمام خالد بن الوليد بطل الإسلام إلا أن يسارع إلى عمار معتذرا إليه وطامعا في صفحه الجميل. وحين كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه يبنون المسجد بالمدينة إثر نزولهم بها، ارتجز الإمام علي كرم الله وجهه أنشودة راح يرددها ويرددها المسلمون معه، فيقولون: لا يستوي من يعمر المساجد يدأب فيها قائما وقاعد، ومن يرى عن الغبار حائد. وكان عمار يعمل من ناحية المسجد، فأخذ يردد الأنشودة ويرفع بها صوته. وظن أحد أصحابه أن عمار يعرض به، فغاضبه ببعض القول، فغضب الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: ما لهم ولعمار؟ يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار. وإذا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلما إلى هذا الحد، فلا بد أحبتنا أن يكون إيمانه وبلاؤه وولاؤه وعظمة نفسه واستقامة ضميره ونهجه قد بلغت المدى وانتهت إلى ذروة الكمال الميسور. وكذلكم كان عمار. لقد كال الله له نعمته وهداه بالمكيال الأوفى، وحصل على درجات الهدى واليقين، ما جعل الرسول صلى الله عليه وسلم يزكي إيمانه ويرفعه بين أصحابه قدوة ومثلا. يقول صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر، واهتدوا بهدى عمار. ولقد وصفه الرواة فقالوا: كان طويلا أشهل، من أطول الناس سكوتا وأقلهم كلاما. فكيف سارت حياة هذا العملاق الصامت الأشهل العريض الصدر، الذي يحمل جسده آثار تعذيبه المروع، كما يحمل في نفس الوقت وثيقة صموده الهائل وكذا المذهل وعظمته الخارقة؟ كيف سارت حياة هذا الحواري المخلص والمؤمن الصادق والفدائي الباهر؟ لقد شهد مع معلمه ورسوله صلى الله عليه وسلم جميع المشاهد، بدرا وأحدا وكذا الخندق وتبوك. ولما توفي الرسول صلى الله عليه وسلم وذهب إلى الرفيق الأعلى، واصل العملاق عمار بن ياسر زحفه. ففي لقاء المسلمين مع الفرس ومع الروم، ومن قبل ذلك في لقائهم مع جيوش الردة الجرارة، كان عمار هناك في الصفوف الأولى دوما، جنديا باسلا أمينا لا تنبو لسيفه ضربة، ومؤمنا ورعا جليلا لا تأخذه عن الله رغبة. وحين كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يختار ولاة المسلمين في دقة وتحفظ،
كانت عيناه تقعان دوما في ثقة أكيدة على عمار بن ياسر، وهكذا سارع إليه وولاه الكوفة، وجعل ابن مسعود معه على بيت المال هناك، وكتب إلى أهل الكوفة كتابا يبشرهم فيه بواليهم الجديد ويقول: إني بعثت إليكم عمار بن ياسر أميرا، وابن مسعود معلما ووزيرا، وإنهما من النجباء من أصحاب محمد ومن أهل بدر. انتهى كلام الخليفة عمر بن الخطاب. ولقد سار عمار في ولايته سيرا شق على الطامعين في الدنيا تحمله، حتى تآلبوا عليه أو كادوا. لقد زادته الولاية تواضعا وورعا وزهدا. يقول ابن أبي الهذيل وهو من معاصريه في الكوفة: رأيت عمار بن ياسر وهو أمير الكوفة يشتري من قثائها، ثم يربطها بحبل ويحملها فوق ظهره ويمضي بها إلى داره. ما زلنا مستمعين الكرام نصول ونجول في سيرة عمار بن ياسر. نستكمل ما تبقى في حلقة قادمة بإذن الله. نستودعكم الله. قدمنا لكم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود أصحابي كالنجوم. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. برنامج يومي يعده ويقدمه لكم خالد ناجي الفقيه.